الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم علم البشرية أمور لم يعرفها الناس قبل ذلك، وعلمنا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أن عيادة المريض لها أجر عظيم جدا. رفع مستوى الفهم من أننا نقوم بعمل بشري إنساني فيه جبر خاطر إلى أمر أكبر، أننا نتعامل مع الله سبحانه وتعالى مباشرة. قال لنا صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الحديث الذي يحتاج اهتمام وتفكير وأن نضعه فعلا بين أعيننا، قال عليه الصلاة والسلام: إن الله سبحانه وتعالى يقول: يا ابن آدم مرضت فلم تعدني، فيقول العبد: يا رب كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ فيقول الله سبحانه وتعالى: أما علمت أن عبدي فلانا مرض فلم تعده؟ أما إنك لو عدته لوجدتني عنده. كلمة عنده هنا تحتاج أن نقف عندها. أمر يدخل السرور على قلب المريض، أن المريض الله عنده قريب منه، وكذلك الذي يعود المريض يعرف أنه الآن كأنه يزور الله. في الحديث الآخر أن من عاد مريضا في غدوة يعني في الصبح صلى عليه 70 ملك حتى يمسي، ومن عاد مريضا في المساء صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح. هذا العدد الهائل من الملائكة يستغفرون لي ويصلون علي ويذكرونني بالرحمة عندما أعود مريضا من إخواني المسلمين. النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عاد في شرائح المجتمع كلها، عاد المرأة المريضة والغلام والمسلم وغير المسلم والصحابي من جنوده الأبطال، وكذلك حتى الأعرابي البدوي. ما ترك أحدا من شرائح المجتمع يمرض إلا وعاده صلى الله عليه وسلم في داخل المدينة أو في القرى والمزارع التي كانت حوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فمن ذلك لما مرضت أم السائب عادها رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فلما دخل عليها وجدها تسب الحمى كما يصنع بعض الناس، فقال لها: يا أم السائب لا تسبي الحمى فإنها تذهب الخطايا كما يذهب الكير خبث الحديد. هذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يعود المريض وكان يسليه وكان يعلمه، فهكذا ينبغي أن تكون عيادة المريض. النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم علم أصحابه هذا الأمر وأرشدهم إليه، بل أعطى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم للمريض نوع من الثقة ومن المعنوية العالية جدا، حتى أمر سيدنا عمر بن الخطاب وقال له: يا عمر إذا عدت مريضا فمره أن يدعو لك فإن دعاءه كدعاء الملائكة. عيادة المريض فيها آداب، فيها قيم، فيها معاني علمنا إياها رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أهم هذه المعاني والآداب لعيادة المريض اختيار الوقت المناسب. لا يعود الإنسان المريض في وقت وهو منزعج أو في شدة تعبه أو في ليل متأخر في وقت نومه، فإن هذا قد يكلف المريض فوق ما يطيق. من آداب عيادة المريض مؤانسة المريض، ومؤانسته تكون بأشياء، منها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخلتم على مريض فنفسوا له في أجله فإن ذلك لا يرد شيئا ويطيب نفسه. نقول للمريض: إن شاء الله عمرك طويل، الله يطول عمرك، قدامك العافية. هذا يطيب نفس المريض، وهذا ذكر فيه الباحثون اليوم أنه من أكبر أسباب العافية بعث التفاؤل في نفس المريض، لأن هذا سبب من أسباب العافية والتداوي. النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان إذا عاد مريضا دعا له، وربما صلى الله عليه وسلم وضع يده في مكان المرض فيدعو ببعض الدعوات. منها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبعضهم لما مرض: أذهب الباس رب الناس، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، في رواية سقما ولا ألما.
ومن ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن من عاد مريضا لم يحضر أجله، يعني ما ليس في مرضه هذا أجل موته، فدعا له بهذا الدعاء: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك 7 مرات إلا عافاه الله سبحانه وتعالى من هذا المرض. كل هذه المعاني في عيادة المرضى تعطينا دلالة أن هذا النبي عليه الصلاة والسلام المشغول جدا، المعلم المرشد الذي عنده عائلة كبيرة جدا، الذي كان ينفق على الفقراء وكان يقود المعارك، هذا عليه الصلاة والسلام لم يهمل هذه الجزئية المهمة في الحياة وهي تفقد المرضى. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم يسأل في بعض الأيام: هل أحد منكم اليوم عاد مريضا؟ فكان دائما ما يقول أبو بكر الصديق: أنا يا رسول الله، فيتبسم النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. هذا السؤال لا زال من رسول الله لكل فرد من أفراد الأمة. كل يوم تذكر أن الرسول يسألك: هل عدت اليوم مريضا؟ لو تخيلت هذا السؤال من النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم سيقوي لك هذا الاتباع والارتباط بهذا الحبيب عليه الصلاة والسلام، فتنجلي لنا من معاني: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. رزقنا الله تعالى هذا الاتباع والمحبة.